مالك يا حبيبي؟ ازيك؟ إيه، عامل ايه؟ الحمد لله. مالك قاعد زعلان ليه كده؟ سيبني مفيش حاجة. يقول لي سيبني مفيش حاجه. معرفش هو قاعد لوحده هنا ولا بيعمل ايه. طب ايه بس احكي لي مالك. انت اسمك ايه؟ معتز. معتز؟ اه. مالك انت قاعد في الشارع لوحدك ولا معاك حد؟ انا معاه ابويا بتاع السكين اهو. ابوك ده؟ اه. بص ابوه دوت اللي بيسن سكاكين تقريبا. طب انت سايبه قاعد لوحدك ليه؟ عشان ما جبتش لبس العيد. عشان ما جبتش لبس العيد؟ اه. طب وبابا ما جابهولكش يعني؟ انا مش معانا نكمل. مش معاكم تكملوا؟ اه. يعني انت اللي مزعلك ومقعدك كده هوت عشان معكوش تكملوا لبس العيد؟ اه. طب انت ليه بتعيط؟ انا شايفك بتعيط كده ودموعك في عينك، مش عايزك تعيط. طب تعالى هقول لك على حاجه حلوه. تعالى نروح عند بابا كده. تعالى. هو في راجل بيعيط؟ مفيش راجل بيعيط. السلام عليكم. السلام عليكم وبركاته. ازيك عامل ايه؟ الله يخليك يا بيه. ابنك ده؟ اه ابني معتز. اسمه ايه؟ معتز ابني. ابنك؟ اه. طب انت سايبه قاعد كده ليه يا ابو معتز أنا وبيعيط مستني يعني؟ بس الزبونه بس بتنزل لي السكينتين عشان يسلمهم ده. بتنزل سن لك سكاكين عشان انت الشغل. بتسن سكاكين؟ اه. طب مش انا شايف معتز قاعد دلوقتي وبساله مالك زعلان. وبيعيط فبيقول لي اصل انا ما جبتش لبس العيد. لسه يا بيه، ما انت فاهم بقى شهر رمضان على ما بيخلص وكده واللبس مولع السنه دي وكل حاجه غاليه. فبقول لما ربنا يفرجها عليا ان شاء الله يعني اجيب له هو واخواته يعني. انا معايا ندى ومعايا جانا. تعالى يا معتز، تعالى مش عايزك تزعل. تعالى. كل اللي انت نفسك فيه بابا هيجيبهولك. ماشي؟ كل ده بنتعب ليه يا بيه؟ ما احنا عشان العيال. عايز ايه؟ لبس العيد. لبس العيد؟ حاضر. هجيب لك لبس العيد والله. احلى لبس عيد ليك يا معتز بس ما تعيطش. ماشي. ماشي؟ ماشي. طب صلي على النبي يا عليه معتز. الصلاة احنا اصلا بنصور برنامج في الشارع. انا اسمي رامي كمال صانع السعاده. احنا النهارده معانا البوكس ده اه. فيه ورق. كل ورقه فيها مبلغ فلوس. تمام. تمام؟ تمام. تحب انت تختار ولا نخلي معتز هو اللي يختار؟ لا هو عشان هو صاحب بقى اللحظه دي. هو هو صاحب اللحظه دي. نخلي معتز عشان لبس العيد. اه. خلاص ماشي. بص اختار ورقه من دول يا معتز. هي دي. خلاص يلا تعالى اقف جنبي هنا بس عشان تظهر معايا في الفيديو. يلا افتح بقى الورقه كده. اللهم صل على النبي. مكتوب كام؟ مش انت في مدرسه؟ دول كام؟ اغششك؟ 1500 جنيه. 1500 جنيه. ابنك كسب 1500 جنيه. الحمد لله رضا على كل شيء. رضا على كل شيء. ده من حظ سعادتي والحمد لله ان انا قابلتكم النهارده. ربنا يبارك لك. والله. احنا ربنا اللي بعتنا ليه؟ والله انت هو- واقف بتاكل انا عيش النهارده قمت وبتشتغل. انا قمت كمان قلت النهارده نطر ومش هطلع وحاجه شقيه كده قلت لا اطلع شوف رزقك. الشمس طالعه زي الفل النهارده والحمد لله. ايوه. انت نزلت وسعيت وقلت يا رب. والله قمت كده بصيت للجو وقلت ايه ده نطرت بالليل اكيد الشارع غرقان ميه واكيد الدنيا بايظه قلت لا ما تكسلش ده شيطان اللي بيقول لك اقعد كسل واقعد. لا اهو ما اشوف رزق. ربنا طلعت يرزقك ونزلت يا رب. للشارع وهو اللي ربنا عمله معايا اهو. الحمد عسل. لله. الحمد ربنا لله يرزقك رضا على يا كل أبو شيء. معتز. ما تحرمش عايزين منك. الجائزه بتاعت ابو معتز ما تحرمش منك. بس دي هنديها لمعتز ماشي. عشان يا باشا. معتز هو اللي أنا كل- اختار الورقه وهو بقى هيجيب اللبس. احنا بنتعب عشان معتز وعشان ربنا اخوات يبارك. معتز. ربنا يخليك يا رب ليه. يخليك يا بيه. ربنا يا رب يوسع عليك يا ما رب. تحرمش منك. معتز كل سنة وأنت طيب. تعالى ابوس الاول بقى. بص يا عم. خد عشان لبس العيد. ماشي. ماشي؟ مش عايز اشوفك بتعيط تاني. ماشي. مبسوط كده؟ اه. طب فين الضحكه الحلوه؟ ربنا يفرحكم يا رب يا حبيب قلبي. ربنا يبارك لك يا رب. كل سنه وانتم طيبين يا ابو معتز. سلام عليكم. سلام عليكم. سلام يا ابو معتز. سلام يا معتز.